السلام عليكم. اليوم موعدنا مع الصفحة 146 نشوفوا communication et acte de langage. Décrire des actions هي وصف ديال الأعمال ولا أفعال ولا إجراءات مع les actions. أول سؤال السؤال البديهي اللي ديما كيقول لك الأستاذ هو observe bien les images، يعني يقول لك تأمل جيدا هاد الصور. غيسولك que vois-tu sur ces images، شنو كتشوف في هاد الصور هاد؟ هذا سؤال ديما كيكون. هنا غتقول له هادي لا مير البحر، هادو سو سون دي نافير، هذا لو سابل الرمله. غتقول له هنا واللي مهم هنا في هاد الصوره هو شنو باغي يقول لك؟ هو باغي يقول لك بان الماء ديال البحر راه مالح، وهنا الماء ديال الشلال انه حلو، لان هذا هو اللي كاين في الديالوج في الحوار اللي عندكم اللي غتشوفوه دابا. اذا شنو غتقول له؟ لو دو لا مير اي سالي، هي كاتبها لكم الفوق لا بغيتو تنقلوها. لو دو لا مير اي سالي، ماء البحر مالح. هنا شنو كتشوف؟ هنا غتقول له سي اون كاسكاد، هذا شلال. شلال بحال الشلالات اللي كاينه في المغرب. شنو اللي كاين في المغرب؟ شلالات، كاين شلالات اوزود حدا ازيلال، وكاينه شلالات ديال الاقشور اللي كاينه في الشفشاون. هذه لا شوت دو، هنا كيطيح الماء، كيكون كيطيح الماء من الجبل، كيخرج من الجبل، كنسميوها اون كاسكاد، شلال. لو دون كاسكاد اي دوس، الماء ديال الشلال عذب، يعني صالح للشرب، محلو. ندوزو لجوج الصور اللي كاينه لتحت. انا نهبط باش تشوفوا شنو كاتب لتحت. هنا سي ان انفون، هنا سي ان انفون كي رومبلي ان فير دو، هذا واحد الطفل اللي كيعمر واحد الكاس، ان فير دو ديال الماء. دون لا كويزين، فين؟ في الكوزينه، لان هذه لافابو، هذا البوطاجي، هذه هي الكوزينه. هنا شنو كنشوفوا؟ هادو حيوانات، هذا بوتيتر سي ان شامو، جمل، وها شنو اون غازيل، غزاله. شنو كيشربوا؟ كيشربوا من الماء ديال ديال واحد البحيره. هاد البلاصه كتبان بحال شي واحه في الصحراء، لان الرمله ديالها صفراء وكاينه الشجر ديال النخل. سي ان اوازيس، اوازيس هو الواحه. غنقولوا بلا بغينا نوصفوا الصوره غنقولوا دي زانيمو، حيوانات، كي بواف اللي كيشربوا لو، الماء، دون ريفيير بولوي، الماء ديال واحد البحيره ملوثه. نتوما كتلاحظوا بان الطيوس ديال بواط دو كونسيرف اللي مليوحين هنايا محلولين. هنا الميكات، لي ساكون بلاستيك ملوثه بفعل الانسان كيرمي الازبال ديالو في هاد دون ان اوازيس. اوازيس هو قلنا الواح. هذا هو الوصف ديال هاد الصور. بالنسبه للسؤال الثاني شنو فيه؟ qu'est-ce qu'on peut trouver ولا où est-ce qu'on peut trouver l'eau، فين نقدروا نلقاو الماء؟ هو السؤال. غندوز الاسئله نشوفوهم ونجاوبوا عليها. السؤال الثاني هو كما كتشوفوا où est-ce qu'on peut trouver l'eau، فين نقدروا نلقاو الماء؟ غتقول له on peut trouver l'eau dans les mers، في البحار، dans les océans، محيطات، dans les fleuves، نزيد واحد اس نسيتها، dans les rivières، الانهار والبحيرات. نقدروا نلقاوهم في لي كاسكاد كما شفنا قبيله، الشلالات. نقدروا نلقاوهم في لي بوي، الابار. ممكن نضيف اي حاجه. هنا فين نقدروا نلقاو المياه، الماء فين نقدروا نلقاو. هنا ثالثا شنو كيقول؟ لو دو لا مير، لو دو مير، الماء ديال البحر، ايتال دوس، واش راها عذبه المياه ديال البحر؟ نو، الجواب هو لا، ماشي عذبه لانها مالحه. هنا الجواب بوتون لا بوار، واش نقدروا نشربوها؟ نو، الي سالي، لانها مالحه جدا، ما نقدروش نشربوا الماء ديال البحر. السؤال الرابع قال لك كي كونسوم لو، شكون اللي كيستهلك الماء؟ شكون اللي كيحتاج الماء اصلا؟ كيستهلكوا الانسان، لوم، لي زانيمو، الحيوانات، لي بلونط، الاشجار. هادو كاملين كائنات حيه اللي ما تقدرش تعيش، il ne peut pas survivre sans l'eau. هنا السؤال الخامس نشوفوا شنو طالب منا. قال لك l'eau est-elle toujours propre à la consommation، واش الماء ديما نقيه نقدروا نشربوها نستهلكوها؟ نو، elle peut être polluée، لا راه تقدر تولي ملوثه.
وهذا هو الدور et c'est le rôle هذا هو الدور des stations d'épuration هذا هو الدور ديال المحطات ديال التصفيه والتنقيه ديال الماء. دابا نشوفوا لو ديالوغ ومن بعد منه ونشرحوه ومن بعد نجاوبوا على الاسئله ديال جيكوت اي جو كومبرون. شوفوا لو ديالوغ. Dans la nature, l'eau est douce ou salée. في الطبيعة الماء إما عذب أو مالح. L'eau est nécessaire. الماء ضروري. À la vie للحياة de tous les êtres vivants لكل الكائنات الحية. Pour boire et manger باش نشربوا وناكلوا nous devons utiliser ضروري خاصنا نستعملوا de l'eau potable ماء المائدة. الماء اللي كنشربوا ديال مع الماكله كيتسمى لو بوتابل بحال الماء ديال الروبيني ولا الماء ديال دوك القراعي ديال سيدي حراز. À cause de l'homme بسبب الإنسان l'eau est parfois polluée. الماء أحيانا ملوث بسبب الإنسان. أن الإنسان هو اللي كيلوث هذا الماء. L'eau peut devenir الماء يمكن يولي rare نادر يعني قليل بزاف. Et les ressources en eau والمصادر ديال الماء peuvent s'épuiser ممكن تسالى يعني تكمل ما يبقاش فيها الماء. Il faut donc l'économiser. إذا خاصنا نقتصدوا في الماء. كيفاش أن هذه المصادر ديال الماء ممكن أنها تتقاضى؟ لأن الماء ملي كيجي الأمطار هي دابا بفعل الجفاف الأمطار قليلة وسبب الاحتباس الحراري العدد ديال السكان كيكثر. كل ما كثر عدد ديال السكان يعني داك الشيء اللي كاين د الماء ما كيتزادش ولكن السكان كيتزاد داك الماء كيولي مقسم على داك العدد كامل ديال السكان. اضافه ديال داك الشيء الماء اللي عندنا بقى كيتلوث بسبب التصرفات ديال الانسان. نعاود نقرا. Dans la nature, l'eau est douce ou salée. L'eau est nécessaire à la vie de tous les êtres vivants. Pour boire et manger, nous devons utiliser de l'eau potable. À cause de l'homme, l'eau est parfois polluée. L'eau peut devenir rare et les ressources en eau peuvent s'épuiser. Il faut donc l'économiser. نقراو كلمة بكلمة بالنسبة للناس اللي عندهم صعوبة. Dans la nature, l'eau est douce ou salée. L'eau est nécessaire à la vie de tous les êtres vivants. هنا les êtres ولكن كاين اس هنايا وفويال هنا كنديروا لا ليزون les êtres vivants. Pour boire et manger, nous devons utiliser de l'eau potable. À cause de l'homme, l'eau est parfois polluée. L'eau peut devenir rare et les ressources en eau peuvent s'épuiser. Il faut donc l'économiser. انتهى. ندوزو الأسئلة ديال الفهم نجاوبو عليها. J'écoute et je comprends. أستمع وأفهم. هنا نطلب منك écoute bien avant de répondre aux questions. استمع جيدا لداك النص قبل ما تجاوب على الأسئلة. السؤال السادس قال لك sur quoi nous informe ce texte. على واش كيهضر لينا هذا النص باش كيخبرنا. غتقول له il nous informe يعني le texte nous informe que l'eau est nécessaire à la vie بأن الماء ضروري للحياة. السؤال السابع à quoi nous sert l'eau. فاش كيصلح لينا هذا الماء فاش كنستعملوا هذا الماء. غتقول له à boire se laver نشربوا به نغتسلوا به faire la vaisselle نغسلوا به الماعن cuisiner نطيبوا به arroser les plantes arroser نسقيو النباتات الأشجار
يعني شرح لنا مجموعه من الاشياء اكسيتيرا. هنا السؤال الثامن قال لك كومون اي ديكريت لو، باش وصفنا، باش توصفت في النص الماء كيفاش وصفناها؟ وصفناها بان كاين منها اللي عذبه وكاين منها المالحه. لو اي دوس او سالي، لو الماء موجوده عذبه ولا مالحه. السؤال رقم 9، quelle eau doit-on utiliser pour manger et boire؟ شنو هي الماء اللي كنستعملو اللي خاصنا doit-on utiliser نستعملوها بور باش ناكلو ونشربو؟ هي لو بوتابل، كنسميوها لو بوتابل او ماء المائده. ماء المائده، الماء اللي كتحط فوق الطابله، اش كنسميوها ماء المائده، الماء اللي كنشربو. السؤال 10 شنو قالنا؟ قالنا كي est responsable de la pollution de l'eau؟ اكسبليك، شرح لنا شكون اللي مسؤول على التلوث ديال الماء. وهنا قال لك شرح لنا، ماشي عاد تقول لنا سي لوم وصافي، هو الانسان. بالفعل الانسان هو المسؤول الاول على التلوث ديال الماء، وشرحنا نشرحوا اكوز بسبب دو سي كومبورتمون ايريسبونسابل، بسبب تصرفاته اللا مسؤوله. بحال دابا مثلا هنا كتشوف انه كيرمي الزبل في الانهار وكيرميو الواد الحار في البحار، وكي بديك الاوساخ ولا ديال المعامل وداك الشيء كتسرب لديك المياه الجوفيه اللي كاينه في الابار وداك الشيء، انه كيضيع الماء العذب. يعني مجموعه من التصرفات اللي كتسبب في انها كتلوث الماء. دوزو السؤال 11 قال كومون دوا طون ايكونوميزي لو؟ كيفاش نقدروا اننا نقتصدوا الماء؟ كاينه مجموعه من التصرفات اللي تخليك تقتصد الماء. مثلا الام ديالك في الكوزينه من تكون كتغسل الماء تستعمل غير السطل وتسد الروبيني، مثلا تكون كتغسل انت اسنانك تسد الروبيني وغسل غير بشويه ديال الماء، من تكون كتغسل الطوموبيلات ما نبقاوش غير نضيعوا الماء. والخلاصه هي اون نو دوا با لا غاسبيي، يعني لو ما خصناش نضيعوها. هذه هي الصفحه 146. ندوزو للصفحه 147. هنا ابخي ليكوت، يعني بعد الاستماع ديال داك النص، جيكسبلوات استثمر، اوبسيرف لي فوتو. قالك لاحظ جيدا الصور. كاين هاد الصوره هادي وكاين هاد الصور هادو كما كنشوفوا، هاد الطفل هذا وهاد المراه اللي كتغسل الماعن، وكاين هاد الراجل اللي كيغسل الطوموبيله ديالو، وكاين هنا هاد الطفل اللي كيغسل سنانو والروبيني محلول. شنو قال لك السؤال؟ شنو هو؟ décrit les actions suivantes. وصف لنا هاد الافعال هادو selon qu'elles permettent d'économiser l'eau ou de la gaspiller. شكون فيهم اللي كيسمح لنا اننا نقتصدوا ايكونوميزي لو، وشكون اللي كيخلينا اننا نضيعوا لو يعني نغاسبيو لو؟ اي توا يعني ساعد نفسك دي زيكسبرسيون والعبارات دو لا بواط ا اوتي، ديال هاد العلبه ديال الادوات بوغ ديكريغ، باش نوصفوا هاد الافعال هادو اللي باينين في الصور. الافعال هادو اللي باينين في الصور كنشوفوا بان هاد الام وبنتها راه كيسقيو بداك لاغوزوار. هما لاغوزوار ما كيضيعوش الماء لانه كيرش غير بالنقاطي. كيسقيو لي بلونط، ils sont ولا elles sont لانهم بنات، elles sont الام وبنتها، la mère et sa fille ou bien sa fille، elles sont en train d'arroser les plantes، انهم كيسقيو هاد النباتات. هاد لو بتي غارسون شنو كيدير؟ il est en train de se brosser les dents، كيغسل سنانو. وهنا كنشوفوا لو روبيني ني با اوفير، هنا كتشوفوا بان الروبيني ما محلولش يعني ما كيضيعش الماء. il économise l'eau، راه كيقتصد على الماء. هنا هاد cette femme qu'est-ce qu'elle fait؟ elle fait la vaisselle، كتغسل الماعن، ولكن عندها واحد المشكل، هو انها كتخلي لو روبيني اوفير، كتخليه محلول. هي كتغسل، كان ممكن تسدو وتخدم بواحد السطل ديال الماء ولا واحد البانيو وتستعملو. هنا هاد الراجل هذا qu'est-ce qu'il fait؟ il lave sa voiture mais راه مخلي لو روبيني اي اوفير. هنا il utilise un tuyau de plastique، كيستعمل واحد التيو ديال البلاستيك وكيغسل الطوموبيل، ولكن الماء راه كيضيعو. هنا يعني هاد الجوج، هاد الصور، هاد الجوج الناس كيضيعوا الماء. il gaspille de l'eau. هنا هذا ثاني راه كيضيع الماء. علاش؟ لان كتلاحظوا روبيني اوفير وهو كيغسل سنانو وما دايهاش كاع في الحال، فرحان ما دايهاش كاع في الحال. اذا هاد ثلاثه الاشخاص il gaspille de l'eau، وهاد الجوج
il économise de l'eau. هنا هاد الطفل وهاد المرأة والبنت ديالها. نشوفوا هاد لابواط اوتي، شوفوا نفسروا الكلمات اللي فيها. لابواط اوتي شنو كتقول لنا؟ pour décrire ces actions، باش نوصفوا هاد الصور اللي شفنا هاد الافعال، on peut utiliser des mots، نقدروا نستعملوا كلمات، des verbes افعال، et des adjectifs ونعوت. des mots الكلمات بحال لو، لا دوش الماء، الدوش يعني الحمام، لو بان البلاصه اللي كنتحموا فيها، لو روبيني يعني الصنبور، لاغوزوار هو اللي شفنا كترش به ديك المراه على هذوك النباتات، لو جاردان الحديقه ولا البستان، لا سال دو بان هي داك الدوش اللي كيكون عندكم اللي البلاصه فين كتحموا، لو لافابو كلشي كيعرفوا لافابو، ليفيي هو داك الحوض ديال اللافابو، لا فواتور السياره، لا فيسيل هي الغسيل ديال المواعن، لو تويو هو داك التيو ديال البلاستيك كلشي كيعرفوا، لو غوبيلي، لو غوبلي هو الكوب هو تسميتو بحال غوبلي كوب هو الكوب الكاس ديال الماء اكسيتيرا. دي فيرب الافعال هما مثلا لافي غسل، اغوزي هي كتسقي، جايه من غوز يعني الورد كتسقي الورد والنباتات، غانسي هي ملي كتغسل المواعن، هاد المراه هادي كتغسل المواعن، غانسي لي زاسييت يعني كتغسل الصحون، بغوسي هي ملي كتشيد سنانك، كولي هي الماء ملي كيبقى يتدفق داك الراجل كيغسل كيغسل طوموبيلتو ب ان تويو، اي لو كول الماء يتدفق من تيو، ايكونوميزي اقتصاد، غاسبيي ضيع. هادو بجوج اللي خصكم تعقلوا عليهم بزاف كاع، غاسبيي من كتضيع شي حاجه، ايكونوميزي من كتقتصد فيها. لي زادجيكتيف هما النعوت، النعت مثلا تقول شي حاجه موسخه، صال، بروبر نظيف، بوليي ملوث او ملوثه لازمنا او كتكون مؤنث، دوس عذب يعني محلو، بوطابل الماء ديال المائده، صالي يعني مالح ولا مالحه لازمنا او، غار هي نادر اي ولا قليل بزاف. هنا نشوفوا جيري رومبلوا هي من كتعاود الاستثمار ديال ديك الوضعيات اللي درستي، تعاود تستثمرها في امور اخرى. اليكول في المدرسه، سيغتان كاماراد بعض الزملاء، غاسبي كيضيعوا لو كيضيعوا الماء، ديكري سو كيل فون قلنا شنو كيديروا، يعني وصف لنا ديك الافعال اللي كيديروا، مثلا كيمشيو للطواليت وكينساو الماء محلول، فهمت، كيضيعوا الماء، مثلا كيسقيو ديك الجرده ديال المدرسه كيضيعوا الماء. Que fais-tu pour ne pas gaspiller l'eau dans ta vie؟ وانت شنو كدير باش ما تضيعش الماء في الحياه ديالك؟ مثلا كتبغي تغسل الطوموبيله ديال باك ولا هادي، واش كدير سطال، واش كدير التيو، مثلا كتبغي تغسل الماء واش كتخليو الروبيني محلول، كتبغي تغسل سنانك، يعني توصف لنا انت شنو كدير. هكا كملنا صفحه 147 انتهى.